تعجبكم وتسيوها. وبلا ما نطول عليكم، دوكا نقول لكم les ingrédients. عندنا كاس تاع السكر semoule نقصولو un doigt، واربعة بيضات، وملعقه صغيرة تاع la vanille، وشوية حبيبات تاع الشوكولاتة pour la décoration، نصف كاس تاع زيت نباتي، وجوج كيسان تاع la farine مغربله، وجوج باكيات تاع خميره الكيميائية مغربله، وجوج ملاعق كبيرة تاع الزبدة la margarine، وشوية تاع السكر semoule pour la décoration. دوكا نروحو la préparation. نبداو بالسكر. والبيض، و la vanille، نخلطوه بال batteur. وحتى يرجع لكم الخليط هكا. دوكا نزيدو الزيت ونخلطوه. ودوكا نزيدو la farine، بسم الله. والخميره الكيميائية، ونخلطوه. نزيدو الكأس الثاني، بسم الله. نخلطو الثاني. نزيدو الزبدة، نخلطو. دوكا هاوليك الخليط ديالنا نديروه داخل des caissettes. عندنا les madeleines ديالنا كيما راكم تشوفوا باللي خليت 1 centimètre parce que راح يتنفخوا، درت parce que درنا لهم الخميره الكيميائيه. دوكا نروحو la décoration، نجيبو السكر دوكا نديرو حبيبات الشوكولاته. ودوكا نخليوهم في ال four لمدة 15 دقيقة à petit feu. هامليك دوكا les madeleines ديالنا. اذا عجبتكم ما تنسوش تسيوها وتقولوا لي في les commentaires est-ce que واذا نجحتكم ولا لا لا، وتبارطاجوا مع كامل les amis ديالكم، وديروا لي j'aime و abonner وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد. bye bye، شهية طيبة.